القرنفل من الأعشاب المميزة بفوائدها الصحية والجمالية المتعددة التي يمكن اعتمادها في الكثير من العلاجات الطبيعية والصحية، إذ أن القرنفل يقضي على الكثير من الأمراض الموسمية، فضلاً عن كونه معقم فعال وقاتل للميكروبات والفيروسات التي قد تصيب جسم الإنسان وتجعله يمرض، كما أنه يعالج السعال الحاد ومشاكل الإنفلونزا وغيرها. وهنا نقدم لكم علاجاً فعالاً لهذه المشاكل من القرنفل. خذي سيدتي حبات من القرنفل مقدار ملعقة صغيرة، ثم ضعيها في كمية من المياه على نار هادئة إلى درجة الغليان، ثم صفي المحلول في قنينة، وخذي منها كوباً دافئاً واشربيه قبل النوم. وضعي الباقي في الثلاجة لتشربيه مدة 3 أيام. وينصح بعدم الإكثار منه، إذ أنه له أعراض جانبية عند الإكثار منه على الكبد وبعض أعضاء الجسم، إلا أنه يقضي على السعال الحادة خلال 24 ساعة.